خصمنا. قد أخذها كلها مجددا. أرى يدًا بها أرض واحدة بينما نلعب ثانيًا. لدينا في الواقع الكثير من التعاويذ ذات التكلفة الواحدة في هذه اليد، لذا أعتقد أن هذا قرار محير. سأحتفظ بهذه اليد لأن لدينا عدة تعاويذ فيتال بوش. لدينا ديلفر، يمكننا لعبه في الدور الأول، آملين أن نكون في مواجهة تكون فيها تعاويذ الإزالة هذه مفيدة. نرى بطاقة إيثر فايل. الآن تعاويذ ماناليك من ناحية أخرى قد لا تكون جيدة، وذلك لأن خصمنا قد لعب بالفعل إيثر فايل التي تعتبر تقليدياً قوية ضد بطاقة مثل ماناليك، لأن الخصم يستطيع إدخال المخلوقات دون الحاجة لإلقائها فعلياً. لذا سأقوم بجلب واتري جريف هنا وأتحمل بعض الضرر. من أجل هذا الديلفر آمل أن نتمكن من البدء باللعب بهجومية. ربما لا يملك خصمنا بطاقة Path to Exile، ويمكننا توجيه بعض الضربات المبكرة بواسطة Delver of Secrets، لكن ذلك يتطلب كشف بطاقة فورية أو سحرية، وهو ما لا يمكننا فعله لأنه لا توجد واحدة أعلى مجموعتنا. لذا ما زلت أفضل الهجوم باء ديلفر. إذا كان لدى خصمنا مخلوق بتكلفة مانا واحدة ليدخله عبر فايل، فلدينا الكثير من الإزالة لإيقاف ذلك. الآن مع بلادستين يمكننا فعلياً. حسناً، خصمنا يلعب فريبن إنسبكتور، لذا سنرغب في التضحية باء بلادستين لأننا نريد استغلال هذه الفرصة لإلقاء مانالي. على الرغم من وجود إيثر فايل هنا، قد تكون هذه من أجل ليون آربيتر، لذا قد نضطر فعلياً لقتل ليون آربيتر. إذن نعم، سأقوم بالمضي قدماً واستخدام فيتال بوش للتخلص منها الآن. وهناك جوست كوارتر، لذا سيتمكن خصمنا من إزالة واتري جريف جوست كوارتر، وهذا أمر مؤسف قليلاً. ربما كان ينبغي علينا توقع ذلك قليلاً والتضحية بلادستين في مرحلتنا الرئيسية. على الرغم من أننا بالتأكيد أردنا أن نتمكن من رؤية ما هو موجود أعلى مجموعتنا، ثم ربما إعادة الترتيب بواسطة ديلفر. على أي حال، ما زلنا نملك أراضي. تمكن من إخراج ليون آربيتر من اللوحة ونستمر في اللعب من هنا. إذن هناك تسيجر، وهي ليست بطاقة يمكننا كشفها، لكن يمكننا لعبها. هذا أمر جيد نوعاً ما. لدينا تعويذة بولت، يمكننا استخدام بولت للقضاء على فريبن إنسبكتور. هذا لست من أشد المعجبين بهذا اللعب. إذن السؤال هو أي أرض يجب أن أجلب؟ سأختار شيئاً أساسياً هنا لنحاول الحفاظ على نقاط حياتنا، ونبقي بطاقة فيتال بوش في المقبرة تحسباً لسحب سنابكاستر ميج لنتمكن من لعبه، وإعادة استخدام فيتال بوش. حسناً، خصمنا لديه بطاقة واحدة فقط، لكن لديه أيضاً كلو يمكنه التضحية بها، وما زلنا لا نحالفنا الحظ معه. بطاقات ديلفر التي حصلنا عليها، لذا أعتقد أننا بحاجة للبدء بالهجوم. ربما يمتلك الخصم شيئاً يضعه في اللعب، أو ربما فليكروس. حسناً، الخصم يمتلك بالفعل فليكروس، والذي يستهدف الآن فريبن إنسبكتور ليمنح الخصم المزيد من البطاقات، لكنني سأمنع ذلك باستخدام فيتال بوش على فريبن إنسبكتور.
بما أن الخصم لديه أداة فايل، يجب أن نبقي المخلوقات بعيدة عن الطاولة ونقلب ديلفرز، وسنكون في وضع جيد. لدينا أيضا لايتنينج بول مرة أخرى، وكما هو متوقع بطاقات ماناليك، هذه لن تفعل شيئا ما لم يقم الخصم بطريقة ما بسحب شيء ما. قد يواجهون ماناليك، لكن من غير المرجح أن يحدث ذلك. إذن هذا هو دور حاسم لمحاولة سحب تعويذة فورية أو سحرية، وللأسف لم نتمكن من ذلك. لذا سأقوم باستخدام بولت للتخلص من فليكر ويسب الذي يمتلكه الخصم، وأبقي تسيجير في الخلف للدفاع. في هذه المرحلة نأمل فقط ألا يسحب الخصم أي أوراق قوية. تكتونيك ايج ليست مفيدة جدا بما أن لدينا أرضين فقط في اللعب، وما زلنا نفشل في السحب. لدينا خيار تفعيل فيتشلاند في المرحلة الرئيسية، لكن لن أفعل ذلك لأننا نريد محاولة الكشف عن تعويذة فورية أو سحرية مع ديلفر. حتى إذا لم نجدها في المرة الأولى، يمكننا تفعيل الفيتشلاند التي لدينا في اللعب. الخصم وصل ل4 نقاط حياة، ولديه أداة إيثر فايل، وها هي تالية. أشعر مجددا أننا نسقط في فخ ليونين آربيتر، لأن الخصم يلعب تالية بيده بينما إيثر فايل مضبوطة على 2. هذا أمر مخيف حقا. سأسمح لهذه البطاقة بالبقاء هذه المرة، لأن الخصم كان بإمكانه استخدام فايل للعبها، لكنه اختار إلقاءها يدويا، مما يشير إلى أنه قد يمتلك ليونين آربيتر أخرى في يده، ونحن لا نريد. لقد خدعنا مرة. لا أريد حقا أن أخدع بتلك البطاقة مرة أخرى. حسنا، الآن بعد أن قلبنا كل الدلفيرز الخاصة بنا، سأقوم بالتضحية بوليوتيد دلتا. إذا كان لدى خصمنا الأربيتر، يمكننا دفع 2. إذن يبدو أن الإيثر فايل سيتم تفعيله، ولذا سأقوم بدفع المانا 2 لليونين آربيتر حتى نتمكن من البحث. هنا وسأختار ستيم فينتس. والآن بدلاً من سحب تلك الثوت سكور، سحبنا فينديليان كليك، وهي أكثر أهمية، خاصة مع وجود ثالية على اللوحة. وسأقوم بدء الهجوم. أعتقد أننا نريد الهجوم ب2 على الأقل من Insectile Aberrations. أعتقد 2 فقط. سأحتفظ بواحدة من الأبريشن وواحدة من التاسكر، لأنه لو كان لدى خصمنا حياة أقل بنقطة لهاجمنا ب3، لأن ذلك سيجعلنا ننهي اللعبة في دورين. لكننا نريد تجنب شيء مثل سحب فليكر ويسب أو Path to Exile يفسد يومنا، لأننا حاليا في وضع رائع. وبالتأكيد يمكن لخصمنا القيام بهذه الهجمات. إنهم لا يفعلون ذلك، لا نمانع هذا. إذن أنا في الواقع مستعد للمقايضة ببعض المخلوقات هنا. سأضع التاسكر أمام الجلوم والإنسكتايل. حسناً، لا يمكننا القيام بهذا الصد لأن تلك مخلوقات ذات ضربة أولى. حسناً،
لا بأس. سأضع التاسكر أمام الثالية والإنسكتايل أمام الأربيتر وسأتحمل الثلاثة من الجلوم. إذن نحن في الواقع سنقضي على ثالية فقط. بالتأكيد ربما يكون لدى خصمنا ثالية أخرى سحبها للتو، وهذا كما تعلم يحدث. لقد حدث للتو. هذا هو الواقع. الآن مع فينديليان كليك التي لا يعرف عنها خصمنا شيئا، لدينا فرصة لإنهاء اللعبة في دورين، لذا سأهاجم الخصم حتى تنخفض حياته إلى 7. سنمنح خصمنا مرحلة السحب هنا. ثم نستخدم فينديليان كليك، والتي إذا فشل خصمنا في الرد ستكون نهاية اللعبة. حسناً، رائع. نحن ذاهبون للمباراة الثانية ضد تشكيلة المونو وايت هيت بيرز. بالنسبة لتعديل التشكيلة نحتاج إلى إزالة المخلوقات بالتأكيد، لذا أحب البروتاليتيز. البروتاليتي تقتل معظم المخلوقات والدريدبور، ويمكننا إخراج هذه المانالكس. سأقوم بإدخال الأنسترال فيجنز أيضاً. أعتقد أننا نريد إخراج معظم تعويذات الصد بسبب الإيثر فايلز التي أصبحنا على دراية بها الآن. وسنعتمد على الكثير من الإزالات وميزة البطاقات، والمباراة يجب أن تسير لصالحنا تماماً كما حدث في الجولة الأولى. نعم، كان هناك دور واحد تعرضنا فيه لضرر بسيط من لينا وأربيتر، لكنني راض تماماً عما حدث بخلاف ذلك. ورغم أن ديلفر كان لدينا ديلفر مبكر لم ينقلب لعدة أدوار، ولكن عندما تمكن من الانقلاب أخيراً كان ذلك جيداً بما فيه الكفاية. وهذه اليد تستحق الاحتفاظ بها بالتأكيد. لدينا سبيل سنير في اليد، لذا أفضل الاحتفاظ بسبيل سنير، لأن خصمنا قد يملك شيئا مثل أربيتر أو ثالية، مما يهمنا أمره. وسأبدأ بهذه البطاقة بلادستين ماير. نعم، يمكننا لعب ديلفر، لكنني أفضل استخدام سبيل سنير ضد تهديد محتمل أو إذا لم يكن لدى خصمنا أي شيء. لا يزال بإمكاننا استخدام ثوت سكور هنا، إذن سيكون ليند أربايتر. ليس مزعجاً بقدر ثالياً، لكنه لا يزال مزعجاً، لذا سنقوم بمواجهته. وبما أن خصمنا لا يملك ديلفر، فهو مضطر نوعاً ما للعب أوراقه في مرحلته الرئيسية، وهذا يعمل لصالحنا تماماً. والآن وقت جيد للعب ديلفر أوف سيكريتس. وأخطط لاستخدام ثوت سكور هذا الدور. على الرغم من أننا نستطيع مجدداً القيام بتلك اللعبة بالنظر إلى البطاقة العلوية في مجموعتنا، ثم رؤية ماهيتها قبل التضحية إسكالدن تارن، وهو ما أعتقد أننا قد نرغب في فعله الآن بعد أن لعب خصمنا بريماز. من المحتمل أننا سنرغب في إنهاء ذلك. إذن دعونا نرى ما لدينا. حسناً، إنها تاسكر. إذن يمكننا ببساطة سحب تاسكر الآن. لذا لو كانت أرضاً مثلاً لكنا ضحينا إسكالدن تارن بالتأكيد، وهذا هو سبب عدم تضحيتنا بها. لكنها الآن تاسكر بطاقة جيدة جداً، لذا سأسحب تلك البطاقة. يمكننا استخدام ثوت سكور هذا الدور، ثم ترمينيت. لا يمكننا ذلك. نعم، لذا سأستخدم ثوت سكور هنا لنرى ما سنجده. إنها ديلفر. إذن لدينا الآن بضعة خيارات. يمكننا لعب ديلفر بالإضافة إلى تاسكر والانتظار بشأن ترمينيت، وربما تلقي ضربة من بريماز.
لكن أعتقد أنه يمكننا تحمل تلقي ضربة من بريماز حتى لو كان ذلك يعني حصول خصمنا على قطة. أعتقد أن الأمر لا يزال يستحق لأننا قادرون على وضع تهديدين على اللوحة. وأيضا لكي يتمكن بريماز من الهجوم، سيحتاج خصمنا إلى شيء مثل تعويذة مسار لام تاسكر. وإذا استخدم خصمنا المسار على تاسكر، فسنحصل على أرض أخرى، وهو أمر سيكون مهما جدا في هذه الجولة. حركة أخرى قد تكون فليكير ويسب. إذا كان لدى خصمنا تعويذة فليكر لام تاسكر، حسنا، ستكون إفليكر ويسب. وهذا سيسمح بهجوم بواسطة بريماز. لكن لا يزال بإمكاننا القضاء على بريماز. نأمل أن نعتمد على الحصول على تعويذة فورية أو سحرية هنا. وقد وجدنا واحدة، إنها أنستيرال. ليست الأفضل، لكنها لا تزال بالتأكيد بطاقة جيدة يمكن العثور عليها. لذا أحب الهجوم باستخدام انسكتي الأبريشنز. سنرى ما إذا كان خصمنا يريد الصد باستخدام فليكر ويسب. إذا قام خصمنا بالصد فليكر ويسب، فهذا أمر جيد تماما. بما أن خصمنا لم يقم بالصد، يمكننا ببساطة استخدام كوليكتيف بروتاليتي على فليكر ويسب والاستمرار في تلقي الضربة من بريماز أو القضاء على بريماز. أعتقد أننا في هذه الجولة لا بأس بالقضاء على بريماز. لذا سأقوم بتعليق أنستيرال. سأقوم بالمضي قدما والقضاء على بريماز. السبب هو لنفترض أن خصمنا لديه بطاقة مثل ريستوريشن أنجل أو بطاقة مشابهة في مجموعته، فمن الأفضل أن أزيل بريماز من الطاولة وأوقف هؤلاء القطط الجنود من التكاثر. ونحن لدينا هذا تاسكر. يحمي الموقف. يمكننا تحمل تلقي 3 نقاط ضرر من فليكر ويسب. والآن بعد أن رحل بريماز ولم يقم خصمنا بحركة أخرى، يمكننا الهجوم تاسكر بأمان تام أيضا. اتضح أن خصمنا كان يمتلك بالفعل ريستوريشن أنجل، وهذا سيؤدي إلى وميض فليكر ويسب. لذا لا يمكننا في الواقع إلحاق ضرر بمقدار نقطتين بأحد مخلوقات خصمنا بسبب برنت فورك تندري التي تمنعنا من القيام بهذه الحركة. لذا سيكون هذا في صالح خصمنا، ولكن يمكننا الآن استخدام كوليكتيف بروتاليتي للتخلص من ريستوريشن أنجل. السؤال هو: هل نريد تصعيد كوليكتيف بروتاليتي هذه؟ أعتقد أننا نريد ذلك. يمكننا أيضا، إذا اعتقدنا أن خصمنا لديه بطاقة أخيرة قوية في يده، يمكننا أيضا استخدام كوليغانز كوماند، لكنني أعتقد أن الخيار الأفضل هنا هو استخدام كوليكتيف بروتاليتي بوضعين. لذا سنقوم بتنفيذ خصم 2 من القوة والدفاع واستنزاف الحياة للتخلص من ريستوريشن أنجل. سأستنزف خصمي، وأعتقد أننا بحاجة للتخلص من أمركولاغان بسبب بورتون فورك تندر التي تمنع وضع إلحاق الضرر بمقدار 2. لولا ذلك لكان الأمر جيدا جدا، لكن هذه تبدو أكثر الخطوات أمانا. إذا احتفظنا إنهاء، لكان خصمنا قد استخدم ملاك الاستعادة ثم قام بتفعيل بريم، وكان ذلك سيصبح أسوأ بالنسبة لنا. لذا على الأقل لعبنا بحذر تجاه الاستعادة قليلا. مع ذلك لم يكن الوضع رائعا بالنسبة لنا. حسنا، خصمنا يستخدم حي شبحي بعدوانية، ولدينا خيار بالتأكيد لأننا نريد استخدام ساحر سنابكاستر. نحن أيضا
نحن أيضا في خطر الموت بسبب هذه المخلوقات الطائرة. سأحصل على جبل تحسباً لأن نسحب شيئاً مثل صاعقة البرق أو إنهاء. نحن نريد حقاً أن نكون قادرين على استخدامها، لكن الآن يقوم خصمي بتفعيل الحي الشبحي الآخر. كان بإمكاننا إخراج سناب كاستر، لكنني أفضل الاحتفاظ به في يدي، والآن أصبح لدى خصمنا حافة تكتونيك. إذن الدفع المميت بطاقة جيدة للكشف عنها. هذا سيقلب ديلفر، ويمكننا الآن دفع منتقم سيرا بعيدا، والهجوم بمخلوقاتنا وقلب موازين اللعب لصالحنا. لذا كان ذلك الدفع المميت مهما للغاية. حسنا، سيقوم خصمنا بالصد الدفاعي هناك، لذا يمكننا استخدام سناب كاستر مع دفع مميت في دورنا القادم. رغم ذلك، ولأن خصمنا موجود، ربما كان ينبغي علينا المضي قدما ودفع فليكر ويسب، لأننا لا نملك طريقة لقتل. قتل إفليكر ويسب الآن لأن الدفع المميت لن يتم تفعيل ميزة التمرد عليه. قد يكون ذلك خطأ بسيطا، لكن يمكننا صد فوليكر ويسب الانحراف الحشري. الآن علينا التعامل مع صليب ميرين أيضا، لذا ما سأفعله هو أنني سأستخدم سناب كاستر لاستعادة رؤى المصل من المقبرة. نحن عند 4 نقاط حياة. لقد كانت سحبة جيدة حقا لخصمنا بسحبه صليب ميرين. إذن ديلفر قناة سبير بلوف ليستا بطاقتين جيدتين، لذا سنضعهما في الأسفل لأن سبير بلوف ستدخل اللعب وهي مطفأة، لكننا سحبنا وحشية جماعية وهو أمر رائع جدا. لذا يمكننا الآن الهجوم الانحراف الحشري. الصد الدفاعي ضد صليب ميرين سناب كاستر، ثم ربما شن هجوم قاتل في الدور التالي. إذن أجل، أعتقد أننا لا نزال قادرين على الهجوم جوياً، لذا ينبغي أن نكون قادرين على الفوز بافتراض أن خصمنا لن يسحب ورقة قوية. لكن حسناً، سيقوم خصمنا بالهجوم علينا ب3 نقاط. هجوم متحفظ، لكننا لا نزال نملك فرصة الفوز إذا لم يكن لدى خصمنا شيء، وها هي بوست كوارتر. هذا ليس لا شيء، لأننا الآن لم نعد نملك أراضي أساسية في مجموعتنا. لقد فقدت تلك المستنقعات. إنه وضع محرج للغاية بالنسبة لنا، لكننا سنتمكن من سحب بعض البطاقات هنا. نأمل أن نجد بعض الأراضي، على الرغم من أننا عند نقطة حياة واحدة، لذا فإن بولوتيد دلتا هذه لا تفعل شيئا فعليا، لكن لدينا سناب كاستر ميتك مع ذلك، والذي يمكننا أن نلعبه. لدينا خياران هنا. يمكننا الهجوم بكل من تاسكر وسناب كاستر، ثم ببساطة لعب سناب كاستر ميتك كمهاجم آخر. إذا قام خصمنا بصد سناب كاستر، فسيصل إلى نقطتين، بخلاف ذلك سيصل إلى 4 نقاط. أعتقد أن أفضل لعب لنا هو استخدام سناب كاستر ميتك في اليد كوحش 2-1 بمهارة الوميض. وبالطبع سألعب بولوتيد دلتا على الرغم من أنها لا تفعل شيئا فعليا. والآن يمكننا لعب سناب كاستر ميتك
بمهارة الوميض ولدينا صد لهجمات خصمنا. بافتراض أن خصمنا لم يسحب أي شيء هنا، سنفوز. لكن هذه المجموعة، مجموعة مونو وايت هيت بيرز، من الصعب اللعب ضدها بالتأكيد. لست واثقا من أنني لعبت بشكل صحيح، لكن سنرى. حسناً، إذن سأقوم بالهجوم القاضي. نأمل ألا يملك خصمنا مخلوقاً بمهارة الوميض أو بطاقة Path to Exile، وستكون تلك هي نهاية المباراة.